وسهلا احلى متتبعات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد معايا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم قريشلات اولا كريسات، ممكن تاكلوهم في الفطور اولا في الكوتي. كيجيو مقطنين خفاف بنان بلديين. ولكن قبل ما ندوز معكم الطريقه ديال التحضير او المقادير، كنبغي نقول لكم شكرا بزاف على التعاليق ديالكم الغزاله. شكرا شكرا شكرا، كلمه شكرا قليله في حقكم. وبالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا الفيديو ديالي كنقول لك مرحبا بك، ما تنساش ديرها من الاسره ديالنا. ودابا غندوز معكم المقادير والطريقه ديال التحضير، خليكم معايا. ديالي انا رجعت معكم دابا باش نشوف معكم المقادير. بالنسبه للمقادير غنحتاجوا نص كاس ديال سنيده، كاس ونص ديال الحليب دافي، نص كاس ديال الزيت، غنحتاجوا معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، شويه ديال الملحه، بيضه كامله، وغنديروا البيض ديال البيضه، والصفر غنخليوه باش ندهنوا به قريشلات من الفوق. عندي كيس ديال الخميره الحمراء هذه من وزن 7 غرام، عندي شويه النافع منقي للتنسيم، وشويه ديال الجنجلان للتزيين في الاخر، والطحين حسب الخليط. انا غادي نقول لكم شحال هزت ليا ديال الدقيق. اول حاجه غنبداو بها غناخذوا الخميره باش نديروها تفاعل. غناخذوا الخميره غنديروا معاها نص كاس ديال سنيده، من الاحسن ديروا غير نص كاس، اللي كيبغي الحلاوه ممكن يدير اكثر، حيت هاد القريشلات ممكن ندهنوهم بالشوكولا للوليدات ولا بشي ديال الكونفيتور ولا شي حاجه، من الاحسن ما يكونوش حلوين بزاف. دونك نص كاس ديال السنيده، وغادي نحتاجوا كاس ديال الحليب دافي، كاس ونص. الحليب البنات يكون دافي، ما يكونش سخون لان غيخسر لينا القريشلات، يكون دافي غير دافي، ما يكونش بارد. كاس ونص. صافي غادي نحركوا هاد الخميره مع السنيده والحليب حتى يذوبوا لينا. هاد المرحله ديال الاختبار البنات راه هي اهم حاجه في القريشلات، هما ما كيدلكوش ولكن كنعطيوهم حقهم في التخمير. صافي كنحركوهم مزيان، تذوب لينا ديك الخميره مع الحليب والسنيده. صافي غير واحد شويه، وغادي نغطيوهم بالفيلم اليمونتير اولا السلوفان، وغنخليوهم يتفاعلوا مع بعضياتهم غير واحد جوج ديال الثواني ولا 3 ديال الثواني بما دار السكر والخميره. صافي هنا غنغطيوهم ونخليوهم غير واحد شويه ونبداو نخدموا بهم. هنا بالنسبه للنافع كميه على حسب كل واحد شحال بغى يدير. هذا النافع البلدي راني نقيته ومسحته في زويف وداكشي باش نستعملوا النيشان. اللي ما بغاش يدير النافع ممكن انه يدير ساشيه ديال الفاني، حتى بلا فاني كيجيو زوينين. والجنجلان حتى هو عندي راه منقي. هذا غادي ندهن الوجه ديالهم بالصفر ديال البيض مع شويه ديال القهوه سريعه الذوبان، وغادي نزينهم بالجنجلان. صافي كنظن ان هادو هما المقادير. صافي قلت لكم غير شويه يتفاعل لينا الخليط، غير واحد الثانيه ولا جوج ونبداو نخدموا به. صافي الله يجعل البركه. هنا غادا نزيد نص كاس ديال الزيت، بيضه كامله، وغنزيد البيض ديال البيضه. ممكن انكم ما ديروش، انا ملي غنحتاج غير الصفر قلت البيض بلا ما نضيعو نديروه حتى هو. صافي وغنخليو الصفر للتزيين. نحركو شويه نزيد داك شويه ديال النافع، راه كيعطيوهم واحد البنه زوينه. هاد النافع القريشلات البلديين اصلا تيكونوا بالنافع، اللي ما بغاش كما قلت لكم يدير ساشيه ديال الفاني ماشي مشكل. صافي هنا غنبدا نزيد في الدقيق. ها هو عندي واحد الكميه ديال الدقيق هنا، وغنزيد عليه الخميره وشويه ديال الملح باش ما يجيوناش القريشلات باسلين.
هاد الطريقه راني خديتها على ماما، كتصوب قريشلات غزالين فين يبانوا دوك اللي كيتباعوا في الباتيسريات، هشاش وخفاف. صافي نحركو واحد شويه بحال هكا، وهنا غنبداو نخدمو بيدينا. في هاد المرحله نخدمو بيدينا، نبقاو نزيدو في الطحين وحنا كنحركو بيدينا. ما خصش العجينه تكون قاصحه، قد ما كانوا خفاف وكيتلصقوا في اليد قد ما كيجيونا قريشلات زوينين. ممكن انكم ديروهم في العجانه اللي عنده العجانه، ولكن هاد الطريقه راه ساهله ما فيهاش الخدمه بزاف، حتى هما ما كيتعجنوش ما كيدلكوش. بالنسبه للخميره خصنا نعطيوهم الوقت الكافي ديالهم ديال الخميره على حسب الجو. الا كان الجو بارد بزاف ممكن انكم تزيدوا على معلقه كبيره ديال الخميره. الا كان الصيف وكان الحال سخون ممكن انكم تنقصوا من الكميه. هزات ليا تقريبا 5 ديال الكؤوس ديال العنبه ديال الدقيق. 5 هو العبار ديالهم. انا عارفه ان كيكون فيها 5 ديال الكيسان، ولكن قلت ما نضيفش كلشي دقه واحده، حيت كاين الطحين اللي دغيا كيشرب، كاين الطحين صافي كيكون الخليط كيتلصق بحال هكا بحال هكا. تخليوه غادي نغطيه بالسلوفان وندير ليه شي موينطه صغيره ولا شي فوطه باش يخمروا ليا مزيان. نخليهم تقريبا ساعه ديال المكانه، ساعه. المهم قد ما خليتهم يرتاحوا قد ما مزيان. انا هنا غنخليهم ساعه وغادي نرجع باش نشكلهم معكم. صافي بحال هكا تيكون العجينه، ما يكونش جاريه بزاف وما تكونش قاصحه، كتكون بحال هكا. صافي هذه هي العجينه ديالنا. غادي نغطيها نخليها ترتاح كما قلت لكم ساعه ديال المكانه تتخمر مزيان. مره نطلعوا عليها حتى تبان لنا العجينه ديالنا طلعت كامله، وديك الساعه نبداو نخدموا معها. يلا خليكم معايا البنات. البيضات ديالي انا رجعت معكم دابا بعد ما خمرت ليا العجينه ديالي. ها هي خمرات وضعف لها الحجم ديالها كما قلت لكم. راني خليتها ساعه ديال المكانه، غطيتها غير بواحد الفوطه وخليتها. دابا غادي ندوز باش نشكلها معكم. هنايا عندي كلاطه درت عليها ورق الزبده. هانتوما ها هي خمرات. بما انها كتلصق نديرو شويه الزيت في يدينا بحال هكا ونجمعوها. ها هي رطبه. صافي دابا غادي نديرها كريسات صغار ونحاولوا معاها. هي قد ما كانت هشيشه قد ما كتجي زوينه. نديروها كريسات صغيورين بحال ديال المسمن. بغيتوهم كبار ديروهم كبار، بغيتوهم صغار ديروهم صغار. انا غنديرهم قد هكا هاد الحجم هكا. صافي نيشان نحطوهم في اللاطه. العجينه كتلصق ولكن راه كيجيو هشاش. ديما العجينه ملي كتكون خفيفه لا ديال الخبز ولا ديال كتجي خفيفه وكتجي مقطنه من الداخل. صافي كريسات بحال هكا عطوهم خاطرهم ونقادوهم. ها هي كريسه واحده اخرى. نبعدوهم شويه على بعضياتهم حيت هما مازال غادي يخمروا. حاولوا نديروهم قد متكونش وحده كبيره وحده صغيره. صافي غنكمل الكراسات ديالي في التكراس ونعاود نرجع معكم.
هنا من بعد ما شكلت القريشلات ديالي عطاتني هذه الكميه. نتوما الا جاتكم قليله هذه الكميه ممكن انكم تضاعفوا المقادير. انا بالنسبه ليا هادو بغيتهم غير الكوتي، يعني غناكلهم اليوم انا ووليداتي. غدايا انا ها هو راه كاين دايره ان شاء الله عيسى مع شويه ديال الصوصيس، وهادو بغيتهم الكوتي. صافي غادي نورقوا عليهم شويه بيدينا ماشي بزاف، انا ما كنبغيهمش يجيو منفوخين بزاف، كنورقوا عليهم غير واحد شويه. بحال هكا. هنا ما كنخليهمش بزاف يخمروا لان خداو حقهم في الخميره في الاول. كما قلت لكم راه اهم حاجه في هاد الكريسات هو التخمير، خليهم يخمروا على خاطرهم. صافي هنايا درت داك الصفر ديال البيضه اللي بقى عندنا من قبيله، درت معاه شويه ديال القهوه سريعه الذوبان. غناخذ شي بانسو بحال هكا. هاد القهوه انا درتها غير باش تحيد لي الريحه ديال البيض، ما كتعجبنيش. نتوما الا ما بغيتوش القهوه ولا ما عندكمش ممكن انكم ديروا غير شويه ديال الخل. صافي كندهن القريشلات ديالي من الجناب من الفوق. انا علاش كنبغي ندهنهم دابا قبل ما يكمروا الخميره باش ما نهبطهمش ما ينزلوش ليا، يكونوا خمروا طلعوا وعاد نعاود ندهنهم ينزلوا ليا. دونك جو بريفير ندهنهم قبل ونوجدهم ونخليهم يرتاحوا واحد شويه صافي، ومن بعد ندخلهم الفران. حاولوا حتى الجناب باش يجينا حتى ديك اللوبيين فيهم محمر وزوين. صافي دهناهم كاملين. دابا غناخذ داك شويه ديال الجنجلان ونزوقهم من الفوق. صافي ها هما زوقتهم كاملين. صافي دابا غادي نخليهم يرتاحوا في الفران هو طافي. غنخليهم في الفران هو طافي حتى يرتاحوا ليا وبانوا لي بداو كيطلعوا شويه، ومن بعد غادي نشعل عليهم. غنشعلوا عليهم الفران من التحت حتى يبانوا لنا تنفخوا وطلعوا مزيان. غنطفيو لتحت ونشعلوا عليهم الفوق باش تحمر لي الوجه ديالو. ملي غيذوبوا لي غنعاود نرجع معكم. كبيدات انا رجعت معكم دابا من المطابخ ديال الكريسات ديالي. شوفوا كيجيو فنين. صوبوهم بالصحه والراحه. هانتوما شوفوا كيجيو محمرين من التحت من الفوق. شوفوا شحال رطبين، شوفوا شحال رطبين رطبين ومقطنين ومفشفشين. هانتوما نحل معاكم. شوفوا دايرين من الداخل مقطنين كيشهيو. ديروهم مع زبيده مع فرomاج مع كونفيتور. ايوا كانت هذه نهايه الفيديو ديالنا، كنتمنى يكون عجبكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. باي باي.